فانز ابتسام جديد تسكتية يا واصلة حد الجمال يا الهادية يا الناعمة لو في دولة للجمال أكيد أنت العاصمة الله شكرا جوديز تسكاتية شكون اللي كان صيفط لي كاتبين لك الفوق في كاد في شكون لو في دولة للجمال يمكن هي العاصمة مش عارفة المفروض لو في دولة يا إما بنت الكويت يا إما ميساء من قطر ما عرفتش دابا نطلع نشوف شكرا حبيبتي ربي يخليك ريان طونجي بسومة شوفي احنا راضين على أدائك كل الرضا ما تخلي حتى حاجة تأثر عليك خدي كل شيء بإيجابية وخليك ديما الفوق حيث المغاربة ديما الفوق أكيد وأنا ما مقلقاش وبالعكس غنزيد نخدم وشكرا لك ريان يسرى بنت طنجة ابتسام يا عشق المغرب العربي شرفتينا ومثلتينا أحسن تمثيل نتمنى تغني مغربية يا ناسي مناسبة عيد الاستقلال سلامي سلومنا يسلموا عليك شو اسمها بنت طنجة؟ يسرى يسرى حبيبة قلبي يسرى مغربية نفسي عزيزة ليا مغربية عايقة ماشينية شكرا يسرى جيجي جهاد مغربية ابتسام يا حبيبتي ابتسام شرفتينا بزاف وحنا فرحانين بك بزاف نموت عليك بزاف المغرب كله يسلم عليك ويقول لك الله يديم علينا افراح وامان امين يا رب العالمين ان شاء الله امين يا رب ايامنا كلها اعياد شكرا بزاف جيجي جهاد مغربيه اكرام اي مارك ابتسام tu étais magnifique la semaine dernière continue comme ça et fais confiance en toi le maroc est avec toi jusqu'au final شكرا اكرام وتا انا ما نخيبكمش وان شاء الله نخدم ونوصل الفينال بتشجيعكم ان شاء الله محمد الجرادي الملكة ابتسام انت نجمة باخلاقك وتواضعك وطيبة قلبك انت انسانة جميلة من الخارج والداخل وتملكي صوت كثير حلو سلامي الغادة وسلوم اهلا وسهلا شكرا محمد. على الكلام الزوين منك ثانك يو بسومة سلوم بيتي انت شرفتينا وزيدي خدمي معك حتى الفينال وقولي الحبيبي سلوم احنا معاك وكنحماقوا عليك انت وغادة انت حبيبتي قولها شكرا بسومة ما عرفتش واش كاتبين بسميتي ولا سميتها بسومة المهم على كل حال شكرا فين فانز ابتسام جوديز تسكاتي عاوتاني ابتسام انا غردت لك وشفتي تغريدتي اتمنى انك تذكرتيني اموت فيك لدرجه ما تتصورينها قولي اسمي بصوت عالي بس انتبهي على صوتك جوديز تسكاتي اي لاف يو يعني نقولها بصوت عالي ولا كينتبه على صوتك ساره هاي انا ساره من ليبيا ونبي نقول لك انت وعبد السلام تهبلوا يا ابتسام يا ريت تغني لي انا الحبيبي انا الحبيبي فيروز ثانك يو ساره اي لاف يو تحياتي لكم اي لاف يو تو ساره وموت فيك يا حبيبي ساعدني فيها اذا ما كملتها انا لحبيبي وحبيبي الي يا عصفورة بيضة لا تسألي لا يعتب حدا ولا يزعل حدا انا لحبيبي وحبيبي سرى مريم رخال
بسومة ركزي مزيان في الأغنية نتاعك وخا صعيبة، وكنتمنى زيارة تاع السفارة تعطيك ان بلوس. سلمي على كل شيء وغني افيك مينا. اكيد من طبيعه الحال السفاره المغربيه جاوا فرحوني وغيعطيوني دفع اكثر. وشكرا مريم ومينا. عايزه تغني اللي انت عايزاه فان؟ ما عرفتش شو Léa, pourquoi t'es loin de moi? Je vais avec Kenza. Je suis comme un lait. ولا قبلك ولا بعدك ده انا بيك من غيرك مش فارق قدامك لسه معايا يا ليل يا ليل. الله ثانك يو. مريم ميريتا. يسألونني لماذا تعشقين ابتسام تسكت وعبد السلام الزايد. حمقى كأنهم يسألونني لماذا أتنفس. أتنفس حبيبتي خليك مع سلوم وغني لي أغنية نحبك. أغنية نحبك وحتى حنايا كنبغيوك بزاف وشكرا على الكلام الزوين بزاف. يا ونغنيو أغنية أنا وأنت. يا يا زين يا زين نغني زين. شنو تبي نقول بالضبط؟ قول شي حاجة أنت باغي تقولها. لا اثنين نغني مع بعض. أنا وياك. شنو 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 شنو؟ حق السوشيال ميديا شو اسمها اغنية تزعل وانا اللي من زعلان تقسى وتجرح قلبي مغلاك غالي معين وكان اللي كان متعودة متعودة تزعل وراضيك ان كنت ناوي صدي يا فلان الروح في بعدك تناديك ونيتني في الحب ضميان ومتعودة. شو اسمها؟ مريم ميريتا. حبيبتي يا مريم مشكورة على الكلام الجميل هذا. مريم تيسكات. مريم شمس شكرا للسفارة المغربية على العشاء المغربي الفخم والهدايا وشكرا لإدارة الأكاديمية والطلاب على حسن الاستقبال. شكرا لكم كامل. شكرا مريم وشكرا اسم جميل جدا مريم وشكرا السوشيال ميديا.